بسم الله الرحمن الرحيم. اعزائي مشاهدين قناة دانمان الفضائية، نحن وياكم حلقة مجدده. طبعا في شارع المتنبي نلاحظ بعض عزوف الشباب في هذا الشارع. طلع من الكاميرا خالد. عمو يا كاميرا. هذه الكاميرا. ايش بيها عمو الكاميرا؟ طلعني بيها، انا اول مرة بحياتي اطلع بالكاميرا. عمو خاف تحترق. ليش تحترق يعني؟ مش مساعد؟ عمو وجهك ما يساعد. هذا من الله داس علينا، ما تقول 100. ساعتين cue. 1 2 3 cue. طبعا في شارع المتنبي لاحظنا اغلب الشباب المثقفين والواعين، نلاحظ اغلب الاحيان على مدح الصور الشباب. انا ضوجت. اي عمو ردتني انت. احب انا اوجه يعني عتبي للمدرب مالتي اللي دائما على احتياط، قلت له خلينا لاعبنا اساسي، وثاني شيء مو بس هو يطلع لك. انت تدفع ماليه، تدفع ماليه الفريق. اي طيب ليش؟ لاعب اساسي، لاعب اساسي. اساسي مو بس انت تطلع ترى. الكاتب وطيش على الكاتب. طبعا اعزائي المشاهدين، استاذ اعطيني cue، اعطيني cue. 1 2 3 cue. طبعا نلاحظ شارع المتنبي مليء بالصور الشعرية والثقافية والعامة. عم ولو ضوجتك بس مثلا شغله من عندنا. ايه. احب انا اسلم على اهلي إيه. بالدنمارك. إيه. واسلم على عمتي هم إيه. إيه. بالمانيا، اقول لهم انا احبكم كلش كلش. كلش كلش. كلش كلش. واي واي. ايش بيك عم؟ ايش بيك؟ استاذ انا دائما ازعل. والله هنا. اقول لك استاذ انا شارع المتنبي فارغ، يعني جيبه. نجيبه؟ تعال يا ولد، تعال تعال يا ولد. ها عم ها. والله لا ما ابد ما ابدا. ابد، بس هذا يعني كافي حبيبي. انا هنا انا شارع المتنبي مليء من الشباب، وانت كشاب راح اسالك ثلاث اسئلة. مال امتحانات لان انا ما قاري، ليش افشلك؟ حبيبي مو مال امتحانات، هاي اسئلة بالتلفزيون. ايه. التلفزيون. اسالك ثلاث اسئلة واذا تجاوبني نعطيك جوائز. خوش؟ جوائز؟ ايه. خوش، شنو الجوائز؟ السؤال الاول 20 ورقة. خوش، 20 ورقة؟ ايه. ايه. السؤال الثاني من سيارة. تعال قلبي. حياك الله. زحمتك. ها ويا. انا حنسحب و20 ورقة سيارة. حبيبي انت كسر. غير تسالني. حبيبي اول اسئلة وتجاوبني اعطيك 20 غير تقول لي ورقة. هيك انا عبالي سالتني. حبيبي يلا. السؤال الاول. سؤال الاول. وياي؟ السؤال الاول، لماذا سمي قدوري دق بابنا بقدوري؟ هم قدوري يا ساتر، هم قدوري هاي طلابه ما تخلص والله، موتنا قدوري النهار كله، يعني قدوري ببالي. إيه. ولا عيشه عيشه عاشيها، ولا عيشه عايشيها. إيه. من ورا قدوري، ولا نومه، حتى من انام يعني قدوري موجود ببالي، اقوم انا اريد افتح الباب بقدوري يقولوا لي لا حلم. إيه. هذا حلم. المطلوب. المطلوب اوجه يعني من هذا المكان اوجه دعوه يعني ندائي. نداء الى وزير التربية بان يوخر قدور من القراءة. وش خلي؟ خلي. ابن عمتك احمد؟ لا لا لا، عادي حتى لو من عندكم. من ورا قدور ابن عمتك حمودي خسرت 20 ورقة. يا ربال. ايش فيها والله؟ مو دقت بالعرض وطلعت، غير خسرت 20 ورقة. حبيبي عندك سؤال ثاني، عندك كذا. يلا شنو السؤال الثاني؟ السؤال الثاني من السيارة يقول يا رب اكون اربح السيارة. خل اسالك اسئلة، خل اسالك. اذا عندك سفينة وهذه السفينة صار بيها بنشر وانت بنص الشط، ايش راح تسوي؟ سهلة هاي، وراح اجاوبه وراح اخذ السيارة. ايه طبعا انت متاكد شو انت عازم؟ ان شاء الله. إيه. اعتقد. اخابره علاوي. يا علاوي. بنشرش هذا على الشارع، شنو السالفة؟ علاوي كلها تعرف. اخابره واقول له تعال علاوي انا بوضعيه يعني وجيب العدة وياه. إيه. ننزل انا وياه بهالبرد، إيه. بهالبرد إيه. على حسابه طبعا. إيه. نسوي طاقة مال tire نسويه ونصعد وتصعد. للسفينه وراح يعني هي آه! من ورا علاوي البنشر خسرت 20 ورقة. خرب حظي السيارة. السيارة هم خسرتها. يعني ماكو راح اروح؟ لا عندك سؤال ثالث بي انا. شنو السؤال؟ شو يقول؟ السؤال الثالث يقول مختار المنطقة مالتكم لماذا لقب بالمختار؟ انا زين قلت لي عندي سؤال للمختار، اريد اوجه له عتبي، عتبي يعني المختار، اقول له انت تجي الساعة 6 الصبح، انت وابو الدنيا والولد جاي من 6 الصبح تدق الباب. تدخلون للبيت واعطيكم شاي وماي واسوي لكم ريوق واخلي الولد كلهم يكنكون جوا. تنطيني البرميل نقصه هيك ليش؟ خاف نقصه فلوس، انت خاف نقصه فلوس. ولا فلوس، نقص 50,000 منطي مال براميل. ومنطي بعد شاي ومكنك له. ومكنك له، ليش تسوي هيك؟ ليش؟ ليش تسوي هيك؟ ليش؟ ثاني شغله انت جايني بعقالك وجاي بصايتك. يعني يجيني عقاله وصايه ويجيني للبيت مصباح، ايش عندك؟ تعال تعال عندك طلب. وين؟ مو ايش عندك؟ ايش عندك فصل عشاري مثلا؟ ايه. ايش عندك؟ عندك يعني انا حبيبي احكي لنا سعرك من احكي لنا على الغاز. الغاز قنية الغاز تجيني انت نجيبها. تجيبه بالغاز وتجي. إيه. تجيني القنينه ثلاث ارباعها مي وربع غاز، ادري مص على كوكتيل خاطر ربك صدق كذي شنو وفوق الظن كلها انطيك خمسة، حالك حال عربانه بالمطي من تجي. شنو؟ عربانه بالمطي شنو؟ لا.